من اشهر الاكلات المصريه الشعبيه طبق الكشري الجميل. يعني انا ما شفتش حد ما بيحبش الكشري. والنهارده هنعمل طبق كشري كده بتركات المحلات، ودي كانت النتيجه النهائيه بتاعته. يلا نبدا كده على بركه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحله بتاعتنا فيها نص كوب من الزيت. الكشري يا جماعه بيحب الزيت. وانا هبتدي ان انا هقلي البصل بقطعه جوليان واحط فيه معلقه دقيق او تعافير الدقيق. ليه بعمل كده؟ عشان يطلع البصل معايا متقرمش ويطلع محمص. بعد ما قليته هطلعه على منشفه المطبخ او على مصفى لو ما عندكيش منشفه المطبخ. طيب بدات بيه ليه؟ عشان الفليفر بتاع البصل اللي نزل في الزيت هبتدي احمر فيه العدس بتاعي. ده ربع كيلو عدس بجبه غسله ونقعه لمده ساعه. هبتدي بقى احمصه كده في الايه في الزيت بتاعنا. نزلت عليه بملح وكمون وشويه فلفل اسود وابتدي اكمل تحمير. يعني هشوح العدس ده يا جماعه منقوع لمده ساعه. بص يا ست الكل، لو معترض على ملة الماجي ما تحطهاش، بس هي بتدي تيست حلو قوي في العدس. خلاص انا عايزك بس في الاخر لما تيجي تشتغلي العدس كده تحمري كويس زي ما بتحمري الرز، ده هيديله طعم جميل قوي. وهنبتدي بقى نسلقه نص سلقه، وهضيف ميه سخنه. ميه سخنه يا جماعه مش ميه ساقعه تماما. هركنه على جنب وهنعمل اسهل حاجه في الدنيا، سلق المكرونه. ميه سخنه تغلي، نحط عليها معلقه من الملح وهنحط تشكيله المكرونات بتاعتنا. بص انا مش هقيدك اقول لك مكرونه ايه ومكرونه ايه ورسمه ايه، كل واحد حسب ما بيحب. مفيش اسهل من كده في ايه، في سلق المكرونه. نمرة 3 بقى هنعمل ايه؟ هنحمر الشعريه بتاعتنا. نص كيلو شعريه او ربع كيلو شعريه تحمري زي ما انت شايفه بالمنظر كده، شويه الزيت والشعريه تحمريهم. ممكن تحمري بزيت ده ماشي، بس هو الكشري بيتعمل يا جماعه بزيت. حمرنا الشعريه، سلقنا المكرونه، هنرجع للعدس بتاعنا. خد قد ايه؟ خد نص سوا. نزلت عليهم بقى بنص كيلو رز مغسول ومتصفي، يبقى العدس خد نص سوا. نزلت عليهم بالرز، وبعدين هعمل ايه تاني؟ هضيف عليهم الشعريه اللي انا محمرها زي الفل كده. تمام. قلبي بقى الحله بتاعتك، خلي كله يتجانس مع بعضه. الميه قلت، هنعمل ايه؟ هنزود ميه سخنه. طب مقدار الميه هنا قد ايه يا شيف؟ زي ما بتسقي الرز عقله صباع. ظبطنا الملح بتاعنا كله تمام. هنسيبها مش هنغطي عليها لحد لما يتشرب تماما. نفتح كده لحد ما الميه تنزل تحت ونوطي على الهادي شمعه يتسلق براحته. طيب المكرونه بقى عشان يديها طعم حلو، معلقه زيت او معلقه زبده عليهم شويه فلفل اسود، وشواح المكرونه بتاعتك بالزيت او الزبده وفلفل الاسود بتاعنا. هيدي طعم حلو قوي للمكرونه، بيبقى مع كشري خطير. نيجي بقى الاهم حاجه، الصلصه بتاعت الكشري. توم انا منعمه مع كمون وملح، يبقى ده توم مفروم مع كمون وملح. احمره لحد لما يبقى لونه بامبي، ونزلت عليهم بفنجان من الخل. خدت بال حضرتك؟ ونص كيلو طماطم معصوره. التوابل بقى معلقه صغيره سكر، بابريكا مدخنه، كزبره ناشفه، مرقه الدجاج لو انت معترضه عليها بلاش، الملح بتاعنا، الفلفل الاسود. هي دي التوابل بتاعتنا. طيب انا ما عنديش بابريكا، انا حطيت بابريكا يا جماعه عشان انا ما عنديش صلصه. خلاص سبتها تسبك بقى براحتها خالص، ورجعت بقى هغرف طبق الكشري الجميل بتاعنا. بصوا الرز طلع مفلفل اهو، مع العدس مع الرز مع الشعريه طالع مفلفل متجانس زي العسل. خلاص ونزلنا بقى بالمكرونه بتاعتنا وبنرص الطبق الجميل بتاعنا مع الصلصه اللي انتم شايفينها دي. مفيش احلى من كده. وادي الدقه. طب الدقه عملت ايه؟ فاكرين التوم ابو كمون وملح؟ خدت منهم سنه صغيره ونزلت عليهم بمعلقه من الصلصه وزودت ميه. احلى دقه في الدنيا وابسط دقه في الدنيا. دي طريقه عمل الكشري. وفي الاخر خالص هنحط البصل او الورد، نزوق الطبق الكشري الجميل بتاعنا. طبعا الكشري بعديه ايه؟ بعديه رز باللبن. واللي حابب يشوف طريقه الرز بلبن يبعت لي في الكومنتات اقول لك على طريقه الرز بلبن.